السلام عليكم يا رجاله، بسم الله الرحمن الرحيم. المعجون خف المعجون يتخف ازاي؟ هل بتنر هل بايه؟ لا طبعا المعجون بيكون عليه ماده خاصه بيه، ديا اللي هي المذيب بتاعه، حاجه زي الورنيش زي ما احنا شايفين كده، مش ورنيش، هي ماده خاصه بيه. المفروض اللي انت البايع اللي انت بتشتري منه المعجون بيكون عنده الماده اللي بيخفي بيها المعجون، ولا تحط تنر ولا تحط بويه ولا تحط مصلب ولا تحط ورنيش ولا اي حاجه. الكلام كله دون خطا، بما فيهم التنر ممكن يسبب لك مشكله بعد كده هون مع الوقت على فكره تظهر لك. فمهم جدا المعجونه دي عايز تخفها تطلب من المورد بتاعك يديك الماده اللي هي بتخفي بيها المعجون. وحاجه تانية بالنسبه للانبوب بتاعه المصلب، انبوبه المصلب لو جينا نفتحها كده يا رجاله بصوا ايه اللي بيحصل. بينزل منها ماده كده اهو، يعني يستحب ويفضل ان الماده الشفافه دي حاجه تقفل الانبوبه تاني، تقفل الانبوبه وتبدا اللي انت تقلب في المعجون في الدواء عشان خاطر يتفاعل مع بعضه. والسلام عليكم يا رجاله.